السلام عليكم وأهلا بكم إلى حلقة جديدة من هذه الحلقات اللي نستكشف بها هذه الكنوز الربانية اللي أودعها الله سبحانه وتعالى في باطن الأرض وعلى سطحها لكي يستخدمها الإنسان ويدخلها في نظام الغذائي للأغراض الاستشفائية والوقائية بشكل عام. في الحلقة الماضية إذا تتذكرون كنا في غابات جنوب شرق آسيا واستكشفنا فطر عرف الأسد وذكرنا الفوائد الخاصة بهذا الفطر، وذكرنا كل المصادر العلمية اللي حصلنا عليها اللي تخص هذا الفطر. اليوم راح نبقى في آسيا، لكن راح نذهب إلى جبال النيبال لنستكشف كنز آخر من هذه الكنوز الربانية. ابقوا معنا. جولتنا بين جبال النيبال نستكشف اليوم فطر أو مشروم آخر لا يقل فائدة عن الفطر الريشي وفطر عرف الأسد اللي سبق أن قدمناها في هذه القناة، مع الفارق طبعا بالتأثير الصحي الإيجابي، حيث أن لكل من هذه الفطور تأثيراته، بمعنى أن كل فطر له تأثير يختلف عن الآخر بحسب العناصر اللي يحتويها. أما لماذا جبال النيبال وليس أي مكان آخر؟ الحقيقة أن هذه الفطور تنمو في أماكن عديدة، ليس فقط في آسيا وإنما في مناطق أخرى من العالم، لكن هذه الفطور وكذلك أنواع من النباتات والطحالب وغيرها اشتهرت بها الثقافة الآسيوية واستخدمت على نطاق واسع في الطب الصيني التقليدي، وكان لها آثار إيجابية كبيرة على الصحة، مما دفع العلماء المعاصرين للتعمق في دراستها وتجربتها على الحيوانات المختبرية ليعزز العلم تلك التجارب بالحقائق العلمية. فطر الكورديسيبس أو الفطر اليرقي اللي راح نبحث عنه اليوم، كان الفلاح النيبالي يقضي أسبوعين في الجبال للبحث عنه للحصول على غرام واحد، وهو جهد يستحق التعب لأن هذا الغرام كان يباع بسعر الذهب. هذا الفطر يعيش سبحان الله متقفلا على يرقات بعض الديدان الأرضية اللي تنتمي لنوع أو فصيلة الحشرات، ثم يخرج إلى سطح التربة التي يعيش فيها. بعض الأنواع تنمو على هيئة حويصلات فطرية تجمع من أماكن تواجدها حول جبال الهيمالايا والتبت والنيبال وأماكن أخرى، وكان أغنياء الصينيين يأكلون هذا الفطر طازج. اليوم بعد أن انتبهت بعض الشركات لأهمية هذا الفطر توصلوا لطريقة لجعل هذا الفطر ينمو في بيئة معدة، يعني يستزرع. بعد التوصل لهذه التقنية باستزراع فطر الكورديسيبس صار بالإمكان إنتاجه بكميات كبيرة، والحمد لله اليوم نستطيع الحصول عليه بشكل حبوب أو كبسول. كما أدخل في القهوة، يعني صار بإمكانك أن تتناول قهوة منزوعة الكافيين مزروعة زراعة عضوية وأيضا مطعمة بفطر الكورديسيبس. هناك أيضا قهوة بالفطر الريشي وعرف الأسد وغيرها. كذلك تم مزج فطر الكورديسيبس مع بعض الفواكه الطبيعية يعني كعصير لتعزيز فعاليته. الآن يباع حتى في مناطقنا العربية. الآن نصل إلى أهم نقطة بالموضوع، وهي فوائد فطر الكورديسيبس، ولماذا كان الناس يشترونه بسعر الذهب، وهل يستحق فعلا هذا الثمن؟ هذا ما سنعرفه بعد الفاصل. يحتوي فطر الكورديسيبس على العديد من المركبات الظاهرة أمامكم على الشاشة
للراغبين بالتوسع في دراستها. هذه المركبات تساعد على التحكم في مستويات الأنسولين وسكر الدم. لذلك فإن فطر الكورديسيبس يساعد على التحكم بمرض السكري من النوع الثاني، إلى خصائص حامية للكلى اللي يمكن أن تصاب بالضرر بسبب مرض السكري. احتواء على هذه العناصر يجعل تناول غرام واحد باليوم لمدة شهر ونص إلى تأثير فعال في التغلب على العنة اللي تصيب بعض الرجال. هذا ما أثبتته أبحاث حديثة أجريت في كلية الطب بجامعة بكين في الصين. كذلك يعتبر مقاوم لحالات التعب الشديد والإجهاد المزمن وحالات السعال المزمن، ولعلاج حالات الأنيميا وأزمات الربو والأورام السرطانية واعتلال الكلى الوظيفي أو التهابات الكلى المتكررة تسمى بالنفروباثي. مفيد جدا لكبار السن لأثر الكبير على أعراض الشيخوخة عند النساء والرجال، وكذلك للرياضيين حيث يزيد من كفاءة وأداء العضلات. الكورديسيبس له تأثير مدر للبول ومقوي ومنشط للجهاز المناعي الخامل. نعرف أنه في حالات العلاج الإشعاعي والكيميائي لمرضى السرطان يصاب الجهاز المناعي بالخمول. الكورديسيبس يقلل من آثارها الجانبية ويقلل من الآثار الجانبية لبعض الأدوية، كما يزيد من عدد خلايا الدم ويزيد من نسبة البلازما في الدم. فعال جدا لمرضى الروماتويد والمصابين بضعف في الجهاز الحركي حول المفاصل المختلفة من الجسم. هذا الفطر فعال في خفض نسبة الدهون في الدم ويحول دون حدوث تصلب الشرايين، يحمي الشرايين التاجية من الانسداد، وكذلك يحافظ على شرايين المخ من مثل هذه التقلبات. كما أنه مضاد قوي للأكسدة. نعرف طبعا فعالية مضادات الأكسدة في الأمراض السرطانية، يعني حتى ما ندخل بموضوع الأيونات الحرة وتفاصيله. حقيقة قد نعجب لكثرة المشاكل والاعتلالات الصحية اللي يعالج هذا الفطر. بعض المصادر تقول أنها أكثر من 200 مرض، مع أنه ليس دواء وإنما واحد من السوبر فود أو الأغذية الخارقة اللي نستخدمها، لكن هذا ما أثبت العلم. حتى ما أطيل عليكم راح أترك لكم بعض المصادر العلمية الرصينة اللي تحدثت عن الفطر اليرقي أو الكورديسيبس، أتركها في صندوق الوصف للي يرغب بالاطلاع عليها. كذلك أذكر لكم أيضا في صندوق الوصف كيف يمكنكم الحصول على أقراص هذا الفطر والقهوة والعصائر المصنوعة منه في بلدكم وفي مدينتكم. يمكنكم أيضا أن تتركون أسئلتكم في تعليق ونجيبكم عليها. أعزائي، يعني نحن لسنا أطباء، وفي الحقيقة ما يشترط أن تكون طبيب حتى تعرف هذه المعلومات. كما أن هذه المنتجات ليست أدوية، لكنها أغذية خارقة أو سوبر فود، هي كنوز طبيعية خلقها الله سبحانه وتعالى حتى نستشفي بها. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. صدق الله العظيم. بالأمس كنا في غابات جنوب شرق آسيا، واليوم مشينا في جبال النيبال، وغدا نمشي في منكب آخر من مناكب الأرض لنبحث ونستشفي برزق الله الذي ما أنزل من داء إلا أنزل له دواء علمه من علمه وجهله من جهله. شكرا لاستماعكم، وألتقيكم في حلقات قادمة.